كتابك وخطه قلمك ووسعه علمك. اللهم ارض عن الصحابة أجمعين وعن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر صحابة نبيك أجمعين واشملنا معهم بمنك وعفوك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفر والكافرين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم احفظ بلاد الحرمين المملكة العربية السعودية من كيد كل كائد ومكر كل ماكر. اللهم إنا نسألك أن تحفظ مقدساتها وحرماتها وعقيدتها وأمنها وإيمانها، وأن تحفظ رجالها ونساءها ومن درج عليها بخير يا رب العالمين. اللهم احفظ واحم جنودها وحدودها يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك أن تنصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم كن لإخواننا المسلمين في فلسطين معينا ونصيرا ووليا وظهيرا. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم وفق ولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين وولي عهده لما فيه صلاح العباد والبلاد ولما فيه النفع والخير والسداد في الدين والدنيا والآجل والآجل يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك من خير ما تعلم ونعوذ بك من شر ما تعلم ونستغفرك مما تعلم إنك أنت علام الغيوب. عباد الله، استديموا فضل ربكم بشكره واحفظوا نعمته باتباع أمره والهجوا بدعائه وذكره. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.